السكر والعسل والحلويات كلها يا جماعه. مش عارفه ليه حاسه بالاسدال ده عامله زي الفراشه الطايره الحيره، بس طبعا لازم نحتفل برمضان باسدال جديد. نصلي على النبي في الكومنتات بقى ونيجي نشوف التجربه الجديده دي واحنا في ايطاليا. جماعه هنا الحاجات اللي في ايطاليا اللي محتاجه تتجرب لا تحصى ولا تعد، فلو عايزين من الفيديوهات دي ونجرب حاجات جديده اكتبوا لي في الكومنتات وانا ما بتاخرش عن حبايبي. انما الحربوقه تطلع بره، ما تتفرجيش عليا لو مش عاجبك المحتوى يا حربوقه. مش هنطول في الكلام، يلا نفتحها ونجرب. دي مكرونه المفروض انها على التسخين بس وهناكلها على طول. حضراتكم بقى في انواع تانية كتير، يعني في مكرونه باللحم المفرومه جاهزه على التسخين برضو مش عارفه ازاي، في مكرونه بالصلصه اللي هي الريحان برضو جاهزه مش عارفه ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعه عايزه اقول لكم حاجه، ان انا مش من محبي المكرونه الا المكرونه بشاميل، طبعا دي مزاج. اوعوا تكونوا ما بتحبوش المكرونه البشاميل ازعل. دي مكرونه اهي بالصلصه، بصوا انتوا شايفين اهي ريحتها حلوه. انا هحطها في الميكروويف دقيقتين بس. اهي شكل المكرونه من قريب. نظبط بقى التايمر على دقيقتين. لو الطبق صحي يا جماعه جوزي هيجي يعمل مني كفته. ما شاء الله ما شاء الله، المكرونه ريحتها طالعه من الميكروويف على فكره. يعني هي الكميه دي يا دوب تكفي طفل مثلا ولا حاجه، انما لو حد كبير جعان لا مش هتكفيه ولا هتشبعه. نسمي الله بقى ونستعد للحظه الحاسمه. جماعه دي طلعت حلوه قوي، احلى من اللي انا بعملها في البيت. عايزه اقول لكم ان الطبق ده انا كنت جايباه تقريبا بيورو ونص. عارفين يورو ونص ده هنا ممكن يجيب مثلا 3 اكياس مكرونه ياكلوا عيله بحالها. هتقولوا لي بتعملي في نفسك كده ليه ولا؟ هقول لكم يا جماعه، هنا الحاجه اول ما تشوفوها تحسوا ان في مغناطيس، عايزين تجربوها باي شكل. ده انا هجرب كل حاجه جاهزه هنا، وانتظرونا بقى في فيديو جديد. ماشي، يلا سلام عليكم.